السلام عليكم شباب، صافا لاباس عليكم؟ كلشي بخير، صحه مزيان ان شاء الله. غادي نحاولوا نكملوا ليكزيرسيس ديالنا. دونك وصلنا تقريبا ليطاب فينال بالنسبه للريتشوسي ديال هاد بلس 2. هنا اول حاجه لاكور غتكون عندنا في الريتشوسي، يعني ماشي في ليطاج. دونك عندي هنايا كور. من بعد غادي نزيد لي زونطري ديال لي بياس اللي عندي. غادي نحاول نشوف شحال عندي تقريبا في هاد لابورت هادي. دونك غادي ناخذ كوتاسيون لينيير تقريبا 0.90 هي اللي غندير في لا شومبر. دونك غادي نكوبي نفس لابورت، كوبي ننزلها واحد شويه قريبه. من بعد غندير ليها سيميتري، كنسيليكسيوني لابورت ديالي، كناخذ ميغوار، نحاول نكليكي في هاد النقطه هادي، يعني كنحاول ناخذ هاد البوين ديكستريميتي باش كنضبط اكزاكتومون لا سيميتري ديالي. هنا من الاحسن ناكتيفي مود اورتو ايفويت وكنكليكي بلا بوطون غوش ديال لا سوري. هاد الميساج اللي كيعطيني كيسولني واش باغي نيفاسي لوبجي سورس ولا لا. نورمالمون ما عندي ما ندير انايا بلوبجي سورس، دونك غادي نقول ليه مثلا وي. فوالا، دونك هذا قلبته بهاد الجهه هادي، مي نورمالمون كيخصو يكون في لوطر سونس. دونك غادي نرجع كونترول زد. هنا نقدر نخليه بحال هكذا ولا نديرو كيتحل في الجهه الاخرى، ولكن من الاحسن يبقى في هاد لو سونس هذا. غادي نسيليكسيونيه وغادي نجي لا بار دو موديفيكاسيون ديبلاسي، غادي ناخذو من هاد لو بوين ديكستريميتي وغادي نبلاسيه. من بعد غادي نقول ليه هنايا اجيستي اونطري. هنا عندي واحد الملاحظه اللي عندي هو هاد لابورت هذا اللي درت هاد لا شومبر غادي ياكل ليا شويه من الصالون نورمالمون كيخصها تكون فيه 12 متر كاري. دونك غادي ناخذ كوتاسيون ديالي لينيير، بروميير بوين، دوزيام بوين عندي فيه 3.5. انا غادي نعتبر الصالون ديالي مثلا غادي يوقف مثلا هنايا 3.5 سيغ 3. الا خدينا كالكيل غابيد يجينا الكالكيلاتريس اللي عندنا هنايا في لوتوكاد. حاجه واحد شويه هنايا. هنا الا جينا مثلا خدينا 3 متر فوا 3.5 ايتيغال 10.5. نورمالمون ناقصاني 1.5 متر كاري. دونك الحل اللي عندي شنو هو هذا الباب هذا غادي نديرو في هذه الجهه هذه، يعني غادي نحاول نصغر من الدخله ديال لاصال دوبا. يعني غادي نسيليكسيوني هذا الحيط هذا، ديبلاسي، وغادي نديبلاسي تقريبا ب 1 متر باش نقدر هذا الباب هذا نديرو في الجهه الاخرى. غادي نسيليكسيوني هاد لابورت وغادي ناخذ روتاسيون، كنجي لا بار دو موديفيكاسيون. من بعد ما كنسيليكسيوني لابورت ديالي روتاسيون، سبيسيفي ان بوين. هنا من الاحسن اكتيفيو مود اورتو ايفويت وكنحاول نقلب على لو سونس اللي هو مزيان حتى كنختار الاتجاه اللي بغيت، وكنحاول نمشي بلا سوري ضغوا وكنكليكي. هنا غادي نحاول ندير ليه سيميتري، غادي نسيليكسيونيه سيميتري كنعني بها ميغوار، كنسيليكسيونيه كناخذ ميغوار، كنكليكي على شي بوين من لي بوين ديكستريميتي ديال لابورت، كنهبط لتحت ولا كنطلع لفوق، كنعاود نكليكي. هنا غادي نقول ليه او باش غيحيد ليا لا سورس، او كنعني بها وي. من بعد كنسيليكسيونيه ديبلاسي. هنا قبل ما نديبلاسي غادي نحاول نبرولونجي هاد لي لين هادو اللي قطعت قبيله. دونك غادي ناخذ برولونجي اونطري ونحاول نكمل هذا حتى هو. هنا كنكليكي على شيفت اللي هي اجيستي، يعني ملي كنكون واخد مثلا برولونجي وكنكليكي على شيفت راه اوتوماتيكمون كتقلب ليا الاجيستي.
ملي كنحيد يدي على شيفت كترجع عاديه، يعني ما كيبقاش داك، كترجع لوتيل يعني الفونكسيون ديالها العاديه. دونك من بعد كنسيليكسيوني لابورت ديالي، ديبلاسي وكنديبلاسيها. هنا نقدر نديبلاسيها لداخل باش تبقى لي هذيك لابوي ديال لابورت. سيليكسيوني لابورت ديالي، ديبلاسي وكنديبلاسيها لتحت. عاد ديك الساعه كناخذ لين وكنسد كنكمل، حيت الا خليتها بحال هكذا شنو غادي تسمى هذا؟ الا خليت هاد اللي اللين هنايا غادي تسمى بحال شي درجه، يعني بحال الباب ديالي محطوط فوق واحد الدرجه. دونك كناخذ اجيستي اونطري وكنحيد هادشي اللي زايد، حيت حتى هذا فوالا. اونسويت يعني من بعد ما كندير هاد العمليه هادي، هنا واحد الملاحظه، هنا نورمالمون هذا الخط هذا ما غاديش يكون هنايا، هذا نورمالمون خصو يكون هنا. دونك غادي نحيد هذا الخط هذا، لا بالنسبه لهاد الجهه ولا بالنسبه لهاد الجهه هادي. وهنا غادي ناخذ برولونجي اونطري وغادي نكمل هذا الخط هذا، شيفت باش كناجيستي هذاك اللي غادي نكملو، شيفت وناجيستي. نورمالمون خص يكون عندي بهذا الشكل هذا. بون دابا شنو غادي يوقع؟ الا جينا ناخذ مثلا كوتاسيون لينيير ونحسب من هذه النقطه هذه حتى لهاد النقطه هذه، غادي نلقى عندي 3.35. ولا نقدر ديك الساعه نزيد مثلا ندخل هاد لابارتي هادي حتى هي في لو صالون. دونك لحقاش هاد ليسباس هذا مشى ليبر، مي هي القانون هو 4 على 3. دونك هنايا ولات عندي 3.35 على 3.5. إلا خدينا كالكيل غابيد وعاودنا نحسب 3.35 مضروبة في 3.5 غتعطيني بريسك 12 متر كاري. نورمالمون ماشي مشكل بالنسبة ليا حاليا، لحقاش عندي لو صالون ديالي ماشي ليميتي، مطلوق. فوالا. اونسويت غادي نصاوب لي بورت ديال الفيسي وديال الصال دو بان وديال لا كويزين. ديال لا كويزين غادي ناخذ نفس لابورت اللي عندي في لا شومبر. هنا راه بامكاني ندير واحد المغبه، نقدر ناخذ لين ونطراسي واحد الميغ مثلا في 1 متر 0.25 مثلا في هذيك المغبه، ونسد واحد الحيط قصير. نقدر نكتب هنايا ام بوان بي، سا فو دير ميغ با. من بعد غادي نصاوب لابورت ديال الصال دو بان اللي غندير فيها 70 متر كاري. هنا اول حاجه كندير كنمشي نختار الكالك ديال لابورت. من بعد كناخذ بولي لاين كيف العاده 0.10 وكنبقى حتى كنتراسي الكادر ديالي كيف ما شرحت لكم سابقا، يعني الطريقه ديال كيفاش كنصاوبوا الكادر ديال لابورت. من بعد كناخذ لين وكنمشي نسبيسيفي بروميير بوين من الديبي ديال الكادر وكنعطيه لا لارجور ديال لابورت كومبلي اللي هي 0.70 0.7. من بعد كنسيليكسيوني الكادر ديالي ميغوار وكنجي ناخذ الميليو، كنطلع الفوق ولا كنهبط لتحت، كنكليكي وكنفاليدي. هاد الخط هذا كنحيدو حيت استعملناه غير باش ناخذوا اللاكس ما بين هاد لو كادر. من بعد كنعاود ناخذ لين واحد اخر وكنجي من هاد النقطه هادي حتى لهاد النقطه عندي 0.60 هي اللي غادي نطلع بها الفوق، يعني هذيك 0.60 راه هي البانو ديال الباب. درت كثر درت 90، دونك غادي نعاود نرجع هنا. ملي كنبغي انيلي كنكتب او وكندير اونطري اوتوماتيكمون كي انيلي كيرجع ليا ايطاب اللور 0.6 ونفاليدي. من بعد كناخذوا ارك وكنجي النقطه الاولى النقطه الثانيه النقطه الثالثه، عاد نكري البلوك ديالي كنسيليكسيوني هو الاول باش كنربح شويه ديال الوقت. من بعد كنمشي لكريي بلوك كنعطيه السميه مثلا بي 70 سنتيم. هنا كيقول لي شوازي ان بوين يعني البوين دانسيرسيون، نجي نشوازي هاد البوين دانسيرسيون مثلا. هنا ديجا سي بريمي اكتيفي باش ما كيبقاش محطوط عندي في لاسين. اوكي. من بعد كنمشي لانسيري بلوك لانسيرسيون ولا انسيري بلوك، كنجي لون وكنقلب على السميه ديالو بورت 70 سنتيمتر. اوكي.
وكنجي انسيري، غادي نحاول انسيري نورمالمون، غادي نقلب هاد لابورت هادي، نقدر ندير لها يعني كيف تنقولوا الدخله ديالها من الجهه الاخرى يكون من الاحسن. سيليكسيونيه روتاسيون، ندورو ديبلاسي ونديبلاسي. هنا واحد الملاحظه، غادي نحاول نصغر حتى في ليبيسور ديال الحيط من هاد الجهه هادي. خلاص لحقاش عندي هنايا ليبيسور ديال الميغ اللي على لاكور ديجا بورتور، يعني كيف تنقولوا نقدروا نديروا فيه الكوندويت ديال الفيسي وديال الصال دو بان. وغادي نحاولوا ان شاء الله نكملوا في لا سيكونس الثانيه، نحاولوا نكملوا لي بورت، نشوفوا كيفاش نحطوا لي بلوك، نحطوا لي فونيتر، باش ان شاء الله ندوزوا للمرحله الثانيه وهي ليطاج.